بيطلع لك معنا حبة بطاطا واحدة. برافو، أحلى صفر. قطعتهم كلهم؟ ناطرين هلا الطابة توصل، ماشية على هوا المكيف. قوي التركيز والتوازن. حاجة على البيت. Wow، بالغلط، ما فينا نمسكها هيك، مش صح هيك. بدنا نمسكها، حطي هول الاصبعين جوا، هول مفتوحين برا، وهيدا هون. ايوه هيك، احمليها هلا. رح تفشل، ما حتزبط. طب شو بعمل؟ طبعا ثقيلة. اول رمية سوبر فاشلة. حطي اصابعك، يلا يلا، 1 2 3. هلا player 2 سفانا. شوفي شو بدنا نعمل ليكي. حطي اصبعك هيدا وهيدا اثنين، شيلي ايدك هيدا، ايوه هيك بتعرفي تمسكيها. بطلة سفانا، بطلة. ابدا ابدا عن ال X. بعد ال X ما بنقرب لانه شوفيني بدي اعمل strike. يلا فرجينا كيف حتعملي strike، يلا. ما بيأثر الفشل، أول خطوات النجاح. ما بيأثر هيك. فشلت مرتين. ما بيأثر لو فشلتي مرتين. يلا صوفيا، ما تقربي عند الخط. يلا 1 2 3، يلا. يلا ها. بتعرفوا شو يعني strike؟ يعني وقعوا كلهم ضربة واحدة. فرجينا. لا لا تعملوها فيني. يلا. جهزي بايدك هيك. Wow، بالغلط بالغلط وقع. خالي ما راحت عليكي. بالغلط كمان، ما شاء الله. حاجة على البيت. لا لا لا، طب يلا ها، يلا يلا strike سفانا، يلا. في امل؟ لا مش نفس الحركة كل مرة. لا لا لا، ها ها، برافو سفانا، شطورة سفانا. ضايعة بين البولينج والشي الثاني. Wow. ضربة واحدة. بتعرفوا انه لعبة البولينج عمرها آلاف السنين، كانوا يلعبوها بمصر. يلا صوفيا، بس ما تتعدي الخط هيدا. برافو، حلوة. ما بيأثر ما بيأثر. البولينج بيقوي التركيز والتوازن. يلا فرجينا التركيز والتوازن. لا. بيقوي التركيز والتوازن. البولينج بيقوي العضلات اللي بالايد وبالكتف كمان، وبيساعد على التركيز. فرجينا التركيز. يلا معك تشجيع. لو في طابات خفيفة، انت شو نقيتي، الخفيفة ولا رح نقي الثقيلة مشان نسيبهم كلهم. طموحة، هيدي ثقيلة كثير، ما هيك؟ قد ايه رقمها هيدي؟ ما بعرفش. يلا ما طموحة. حقدر احملها. صعبة صعبة صعبة، لا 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 لا، عن جد. Wow. بطاطا قد بوقع منه. يلا okay، يلا ها، تحسيه عم تجر حالها جر الطابة. بيطلع لك معنا حبة بطاطا واحدة. سفانا بدك تعمليها أقوى، عطوها طابة خفيفة مرة تانية. wow وقعتهم كلهم. يلا أنا ملكة البولينج. يلا يا ملكة. دوري أنا، أنا. يلا يلا. لا سافانا. اللعب مثل الحياة، مرة بنربح مرة بنخسر. إذا بنركز بنقدر نفوز. ركزي. شوف. برافو. بالغلط. wow واحدة مش غلط. مش ضروري نفوز، المهم ننبسط. يلا انبسطي. ما تزتيها مثل ال basket، زحتيها تصحيت على الارض. طريق طويلة. نحن ناطرين هلا الطابة توصل، ماشية على هوا المكيف. لفت ونزلت. wow برافو برافو، احلى صفر. wow سافانا برافو. wow برافو. ما بيأثر عادي. يلا يلا، هي بدها تزبط معها. ما شاء هيك عن الله. جد حلوة هالمرة. wow برافو صوفيا. 83 ليمار، 66 سافانا، 60 صوفيا. أنا آخر همي إني خسرت.